مثلت العملية الأخيرة للحملة الأمنية والعسكرية لقوات العمالقة بمحافظة لحج إنجازا نوعيا بعد ضبط سفينة خشبية في المياه الإقليمية كانت تحمل شحنة أدوية إيرانية ومواد أخرى تستخدم لأغراض مزدوجة. وتعد العملية ضربة موجعة لشبكات التهريب المرتبطة بميليشيا الحوثي المدعومة من النظام الإيراني، ذلك في سياق الجهود المتواصلة لقطع خطوط الإمداد غير المشروعة وتعزيز أمن السواحل اليمنية. نحن الآن على متن هذا القارب في ساحل خور عميرة على بعد نحو 100 كيلومتر من العاصمة المؤقتة عدن. نحن الآن فوق هذا القارب سنتجه إلى تلك السفينة التي تم ضبطها من قبل قوات الحملة الأمنية والعسكرية التابعة لقوات العمالقة. تم ضبط تلك السفينة وعلى متنها أدوية إيرانية يعتقد أنها ذاهبة لتمويل ميليشيات الحوثي، كذلك بعض المواد التي قد تستخدم في الصناعات العسكرية. على مقربة من أحد أهم الممرات البحرية في العالم باب المندب تتكشف مرة أخرى ملامح الأنشطة الإيرانية العابرة للحدود. هذه المرة سفينة خشبية تم اعتراضها داخل المياه الإقليمية اليمنية قبالة رأس العارة في محافظة لحج لتكشف عن قصة تهريب جديدة تقف خلفها إيران. 10 بحارة باكستانيين حاولوا تقديم روايات مضللة وبحوزتهم وثائق عن الشحنة تبدو مزورة، لكن الاعترافات أظهرت أن الانطلاق كان من ميناء بندر عباس الإيراني وليس من منطقة أخرى كما تضمنت الوثائق المزورة. تم إلقاء القبض على لانش حمل أدوية مهربة قادمة من ميناء بندر عباس تابع لدولة إيران باتجاهها إلى ميليشيات الحوثي ميناء صليف محافظة الحديدة. هي الضبطية الثالثة الذي تم ضبطها من قبل بحرية الحملة الأمنية في المضاربة وراس العارة تحت قيادة العميد حمدي شكري. هذه الضبطيات قطعت الإمداد على ميليشيات الحوثي. تظهر المشاهد من داخل السفينة كميات كبيرة من الأدوية الإيرانية المهربة، غير أن القراءة الأمنية تتجاوز ظاهر الشحنة، فبحسب الجهات المختصة تمثل مثل هذه الإرساليات وسيلة تمويل غير مباشر للميليشيا الحوثية وغطاء لتمرير مواد أخرى مزدوجة الاستخدام. هذا نموذج من ما تصدره إيران إلى بلادنا. هذه عبارة يعني الشكل عن مكرونة مواد غذائية، وهي عبارة عن متفجرات مثل الفتيل تركب إلى الحشوات الإربيقي. هذه الضبطية من الضبطيات السابقة التي تم ضبطها من قبل بحرية الحملة الأمنية في المضاربة وراس العارة. هذه العملية ليست معزولة بل تعد الثالثة خلال فترة وجيزة، ما يعكس تصاعدا ملحوظا في وتيرة محاولات الاختراق عبر البحر، كما تمثل مؤشرا واضحا على تنامي جهود تهريب الدعم الإيراني إلى الداخل اليمني بطرق ملتوية ومتكررة. كما ترون هذه القوارب واللينشات ضبطت من قبل بحرية الحملة الأمنية بقيادة العميد حمدي شكري، وكانت متجهة إلى الحوثي زي العلاقات، أسلحة، عبوات الناسفة من أنواع التهريب من المحرمات والمخدرات وجميع المهربات. وفي ظل هذه المخاطر تكثف الحملة الأمنية لقوات العمالقة جهودها لتعزيز الأمن بسواحل لحج في وقت تتزايد فيه التحديات الأمنية المرتبطة بعمليات التهريب، خاصة التي تستهدف إطالة عمر الميليشيا الحوثية وتهديد أمن اليمن والمنطقة بأكملها. محمد اليزيدي لقناة الجمهورية، محافظة لحج.